عجب يا اخي كيفاش فهمتني. انا نتاسف لبعض الصحفيين، مثال تاع الالبسه هذه المقلده اخي، من غير المعقول انت صحفي تكون في هذا المستوى تاع الجهل تاعك يا اخي. هذا يمدحوه في رئيس الفيدراليه ويقول لك عندنا رئيس فيدراليه ذكي وبارك الله فيك والحمد لله، زرب راح دار الأقمصة هذو. يا جاهل، الأقمصة هذه هي مقلدة وخايفين يعني كان هذه الشركة. القيام بهذه الخطوة خطأ تاع رئيس الفيدرالية ولكن ربما لم تكن هنالك حلول. ربما رضا لا، ما كانش حلول. ما ديرش هذه الألبسة المقلدة، ما ديرش. راك زدت ورطت الدولة الجزائرية. راح دوك تشوف الشركة يعني هذه من أجل وضع الفريق المغربي عند الأمر الواقع. يعني الألبسة هذه عندها شركة، عندها ماركة هي اللي هذا يسمى تقليد. سي لا كونتر فاسون. أنت بالجهل تاعك زدت ورطت الدولة. فهمت في هذيك الدولة يا حسام، ولكن نتكلموا بالعاميه. الدوله ما هو الحل الذي كان الانسب؟ سامحني، ما هو لا، شوف، ليس الخطا تاع الدوله الجزائريه بنتفاهم، ولكن ما هو الحل الذي كان انسب بالنسبه للفيدراليه؟ كيف كان يمكن للفيدراليه ان تتعامل مع هذه القضيه؟ اولا، ما قبل بدايه كل يعني هذا في الدوره هذه كانت هناك اجتماعات في الكاف، يا دي سيت في لاكاف وين ما قبل بداية الدورة داروا الألبسة. هذا الألبسة هناك 3 ألبسة وثلاث يعني أنواع من الألبسة لكولور، فهمتني، تاع الفريق. نهضة بركان نشروا الألبسة تاعهم بالخريطة. وين كنت لا فيدراسيون الكاف وافقت على ذلك؟ وافقت بالطبع، وافقت لأن هناك ما كانش احتجاج من طرف المسؤولين تاع الفيدراليه. يعني العيب اننا لم نقم بخطوه استباقيه. سامحني ما قبل بدايه المنافسه كنا نديروا ملاحظات ونديروا تقارير للكاف باللي هذا الالبسه غير قانونيين. عندك الماده 04 للفيفا نشر خريطه سياسيه، وهي السياسه ضغط خريطه سياسيه. ولكن بعد ذلك الكاف لم تتفاعل. شوف يا اخي، ضعف مسؤولين تاع كره القدم بما بهم فهمت رئيس الفيدراليه والجماعه تاعو، فهمت، هو اللي ورط الدوله الجزائريه. انا نتكلموها بصراحه حسام، بالطبع انا نتكلموها بصراحه حسام. كان من المفروض ثم تدير فهمت ملاحظات وتشوف الألبسة. أنا السؤال اللي نديره، وين كنتوا نهار هذه نهضة بركان دارت منشور للألبسة هذو، وكانوا ما قبل بداية هذو للفيدرالية ومسؤولين ثاني تاع الاتحاد العاصمة. ضف إلى ذلك حسام، ما نشكروش رئيس الفيدرالية أنه صديق، لأنه ما راكم تتحكموا فيه وتشكروا. كيفاش انت يروح يدير البسه مقلده حسام؟ هذا الجهل هذا وين رانا؟ انا نطلب من الدوله الجزائريه. ما هو الحل الانسب رضا؟ لو كنت في مكان رئيس الفيدراليه رضا، لو كنت في مكان رئيس الفيدراليه ووقع هذا السيناريو، ما هو الحل الامثل؟ ندير لا ديميسيون تاعي، لان ما عرفتش كيفاش نواقب هذا الامر هذا الخطير، خاصه ورطنا الدولة الجزائرية. لأن الدولة الجزائرية حاشاها، احنا عندنا مبادئ، ولكن ماهيش رايحة هي اللي تتفطن وتروح للاكاف وتراقب هذا الألبسة هذه وتشوف الخريطة. انت لازم تكون عندك خلية في الفيدرالية الجزائرية اللي تشوف، لأن عندك المغرب هو اللي حوس يحطم الرياضة في الجزائر، فهمت؟ وشفنا المقاييس هذا الكلام حسام. أنا نطلب من مسؤولين تاع البلاد، الدولة الجزائرية كونت خريجي معاهد عليا للتسيير الرياضي. علاش هذا الشبان هذو ما نحطهمش في الفيدراليات، كل الفيدراليات الرياضة؟ علاش موش الشبان هذو اللي خريجي المعهد الأعلى فهمت العليا تاع البلاد هذه، علاش ما نحطوهمش في الفرق؟ أنا نشوفوا في التسيير تاع الفرق كيفاش راهو كارثي.
شوفوا ناس كيفاش ينهبوا في الاموال تاع الفرق هذو. علاش انت كونت هذا الاطارات باش تهمش. لازم نتفطنوا، لازم يكون هناك احصائيات لكل الاطارات اللي خرجتهم الدوله الجزائريه ونحطوهم في الفيدراليه. هذا هو الشيء، لان في الفيدراليات هناك جهل كبير. وعلى باله فهمت سي برناوي، على باله واش كاين، فهمتي. احتفظ بهذه النقطه رضا، سنذهب الى فاصل ثم اعود اليك. معليش نذهب الى فاصل ثم نواصل. تقبل الله صلاة الجميع بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. مرحبا بكم من جديد، أنتم في برنامج تساؤلات. توقفنا مع رضا ماتام لاعب دولي سابق، كنا نتحدث عن إمكانية استرداد الحق المهضوم لفريق اتحاد العاصمة عن طريق الطاس التي قلنا أنها ستكون أمام قضية مفصلية ومرجعية عالميا، بما أن الأمر يتعلق بوضع خارطة فوق قميص فريق، وهذا أمر نادر جدا في كرة القدم. تكلمنا حسام، يعني شوف هناك مادة في الفيفا بسرعة حتى نمر إلى حسين العرف. هي شوف، من المفروض هذا البلد يلتب المشاكل اللي عنده مشاكل كبيرة، عنده مشاكل في الحدود تاعو، يبدا من ليليا بسبته. هذه هي الخريطة تاع المغرب، لأن هذا البلدان هذو هما في إفريقيا. من غير المعقول أن هذا فهمت ميليليا وسبته يكونوا في إفريقيا وينتميوا إلى بلد أوروبي. يا أخي عندك مشاكلك، التب المشاكل تاعك هذو وبعد أرواح للجزائر، لأن الجزائر عمرها شعبا وحكومة وعسكر عمرها لا تسمح من شبر هذا الوطن العزيز، وهو كذلك المسقي بدماء الشهداء. طبعا حسين العرفي، أنت